يا الله يا رحمن حقق أمانينا، وفقنا في كل آن في مساعينا. يا الله يا منان حقق أمانينا، وفقنا في كل آن في مساعينا. Grateful today for difference and change, for colors and shades, 'cause you made it this way. وهبتنا النبراس في حب كل الناس، حقق لنا الإحساس أنت هادينا. يا الله